السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، امور هانيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وآل سيدنا إبراهيم بالعالمين، إنك حميد مجيد. اليوم مع فيديو جديد ومع شهوة جديدة ومع أكلة جديدة اللي كلها fraîche، خضار والوان كمبهجة. كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ الميمات الحنينات، خواتاتي الفنات، الاخوان ديالي الكرام اللي متابعيني، تحية مني لكم من القلب الخالص. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم تسنيم الوردي. اليوم عندنا اكله جديدة و fraîche وطبيعيه وصحية وكلها خضار، يعني ما غنحتاجوش ندخلوا فيها لا لحوم لا دهنيات ولا اي شيء. عندنا اليوم سلطة هماويه ديال الضياف وديال تحميره الوجه قدام ناسك ولا حبابك ولا عائلتك اللي كتحبي واللي كتعزي واللي عندك القلب ديالك كيرتاح له. ديري له هاد الشليضه هذه مرافقه، هي كتجي هي ماشي طبق رئيسي ولكن كتجي مرافقة للطبق الرئيسي او كمقبلات كتعطى قبل الاكل، قبل ما نقدموا الاكل ديالنا. كتجي هماويه وتشكل ديالها خدميها بال design اللي بغيتي. انا غنوريك كيفاش كنخدمها انا وانتي خدميها بال design اللي بغيتي. المهم هذا هو الاساس. الان غنقول لكم المكونات. عندي بطاطا قطعتها على هذا الشكل مربعات، عندي الخيار كذلك مقطع مربعات، عندي خيزو مقطع كذلك مربعات، عندي هنا جوج حبات صغار اولا متوسطين ديال البطاطا، هنا جوج حبات ديال الخيار كذلك متوسطين، وهنا كذلك جوج حبات ديال الخيزو او الجزر متوسطين. عندي واحد شوية الملحه، عندي هنايا الباربه، حنا كنقولوا لها الباربه، نتوما في دول اخرى تحياتي لكم من هنا لتما اخواتي الحبيبات. عندكم هذه ربما انا قلبت عليها كتقولوا لها الشمندر، الشمندر، يا ربي نكون صحيحه، الا كنت غلطه قولوا لي في les commentaires شنو كتقولوا ليها في الدول ديالكم الاخرى. حنا كنقولوا لها الباربه. عندي هنايا زليفه قال ربع ديال الروز. هاد الاكلة غنحتاج فيها الخضرة والروز. اول حاجة غنبدا بها هي غنجيب اناء فيه الماء ولحت فيه طريف ديال الحامض. هذا السر، تلوحي فيه طريف ديال الحامض. علاش؟ باش ما تكحلش ليا هاد ملي غنسلق فيها انا الباربه. ناخذ الباربه ديالي، ها هي زوينة وطريه و fraîche، نلوحها في هذا الماء هذا، ها هي نلوحها في الماء، ها هي كما كتشوفوا، ها هي نلوحها في الماء مع طريفه الحامض ونخليها، نسد عليها في الكوكوط ونخليها تسلق مده تقريبا نص ساعة ونرجع نطلع عليها. كان باقي خاصها طيب نزيدها.